جهزونا لتتويج آخر. هكذا خاطبت جماهير اتحاد الجزائر لاعبيها بعبارة تمنح صاحب الرغبة إرادة أقوى نحو انتصار ثالث يفض به شراكة الصدارة مع خصمه الأصعب في المجموعة فيوتشر المصري. استجابة لمطالب الجماهير، عبد الله كانو كان قريبا من هز الشباك باكرا. محمود جنش تصدى لكرته ببراعة. رد الضيوف جاء عبر كرة سددها مروان محسن بكعبه بعيدا عن حدود المرمى. عاد الاستحواذ لأصحاب الدار. إبراهيم بن زازا جص نبض جنش بكرة متقنة من ركلة حرة أبعدها الحارس المصري. واصل اتحاد الجزائر هجماته، فبدأ طرق الحديد وباب التسجيل لم يفتح، مرة بكرة رأسية من آدم عليلات، ومرة بكرة سددها اسماعيل بالقاسمي كانت أخطر لكنها انحرفت عن طريق الشباك. في الشوط الثاني واصل كانو محاولاته للتسجيل، في كل مرة لم ينجح فيها يصبح أقرب. فيوتشر عاد ليهدد مرمى أصحاب الأرض. بن بوط تصدى لكرة عمر كمال بامتداد ذراعيه. لم تكن جماهير اتحاد الجزائر، كذلك كانو أخذ كرة من عمق دفاعاته، توغل بين لاعبي فيوتشر. هذه المرة زلزل مدرجات ملعبه مسجلا الهدف الأول ليحقق اتحاد الجزائر انتصارا منحهم العلامة الكاملة بفوزهم الثالث تواليا، والأهم بلوغ الصدارة منفردا.